السلام عليكم يا ولد. شنو هذا، محل مخضر؟ هاي ويا حلوه. شنو ليش يوم كذا؟ وين؟ طماطم، يا كذا هذا شنو طقاع؟ زين، لا شغل شغل. والله ما اشوف الا اي والله، شوف ذاك اللي بكت الشربت غيره، مو النبي. لا، فيه. هلا بعد مو عاجب. يلا مشكورين. الظاهر طلع ببلاش، عندي بعد كل ابوك. السلام عليكم. طب اعذرونا بس ما اشترينا. ما بسيطة، بعد نسيت شيء. اليوم اسعار زينه. ليش تكبر؟ اوه، هذا الاحمر فيه. وين؟ تعال تعال، تكوني هاي الكبيره. شو هاي؟ وصل وصل. ايه، في ذي. لا لا، ذيك فدوه الكبيره ذيك. ايه فدوه. هاي شوف، طلع الزاهد. زاهد زاهد. اي فدوه. شايف السيارة دي؟ لا، خلي بعد يا علي، بعد. يلا مشكورين. لا، خلي بعد، يلا مر عليكم. شنو هاي؟ هذا صدق كذا، مو واحد كذا شاف. انت ما تستحي. انا اكون بسيطه بسيطه، لا بسيطه بسيطه بسيطه. يلا بسيطه، والله أنا بسيطه، اطلع حد. روح منا خالد، يلا روح. مو قلت لكم بسيطه؟ مو قلت لكم.